خلي الناس تتحكم بيناتنا. ديري فيديو تاع نحيتي les messages. انا خليت les messages، روحي قراي les messages. و انت علاه بلوكيتي les messages؟ Parce que مكروهه، الناس تكرهك يا روحي، الناس تكرهك، فهمتي؟ Malgré tout انني عايشه في الغربه، انا عايشه في الغربة يا روحي، عايشه في الغربة وعمري لا قلت كلمة انا امثل. انا عمري ما نمثل حد. انت اللي راكي رافده هذاك الشعلة وقاتله روحك، حاسبه روحك تمثلي. ما تمثلي حتى واحد، تمثلين نفسك فقط. ونزيد لك كلمه، قلتي نعطيك الدراهم باش تولي راجل، تولي بالك كنا عايشين كيف كيف، بالك مصيتيه لي كي كنت راجل ونسيت. سمحوا لي يا ناس، je sais هذوك الدراهم اللي غادية بغيتي تخسريهم على انسان.